كلمة الفن الملتزم، وعلى فكرة هي كلمة ممكن تبقى ملتبسة عند الناس. أنا ما بعتبرش نفسي فن ملتزم قد ما بعتبر نفسي حتى فن يعني شامل للأفكار الإنسانية والاجتماعية عموما، سواء عاطفية أو إنسانية أو اجتماعية. أنا بحس إن أنا أوسع من الدايرة الأضيق شوية المتعلقة بالعاطفة والعلاقة الرومانسية بين الرجل والمرأة. أهلا، هذا فنجان من إذاعة 8 وأنا عبد الرحمن أبو مالح. ضيفي في هذه الحلقة حمزة نمرة، انطوائي، أصبح فنانا جماهيريا، مغني جيتار مصري، غنى عديد من الأغاني، له تجارب مختلفة ويشكل نموذج مختلف أو قالب، يعني هو ما يحب القوالب ولكن قالب واضح في صناعة الفن العربي. رغم انطوائيته وعزلته إلا أنه قدر أنه يحقق مكانة خاصة في خارطة الفن العربي. فهذه الحلقة أشبه بسيرة ذاتية وتجارب حمزة. قبل أن نبدأ هذه الحلقة أود منكم مشاركة الحلقة مع محبي حمزة أو من تعتقد أنها تهمه. كذلك اقترحوا ضيوفا أو مواضيع للحديث فيها في فنجان على بريد البرنامج فنجان@8.com فنجان@8.com. أما الآن لنبدأ. أنا كنت أتوقع هذه الحلقة كنت متحمس لها عشانك من أبها، بعدين طلعت من الرياض يعني لا مش من الرياض كمان، أنا من الدرعية بعد. بس هو الويكيبيديا بيكتبوا يعني الناس بتكتب والمعلومات المغلوطة بتفضل موجودة ومهما عدلت ما تتغيرش يعني. فما إيش الأشياء المغلوطة في ويكيبيديا؟ أنك مواليد الدرعية وأنت أعطينك أبها. يعني تاريخ الميلاد نفسه غلط. مش هقوله بقى، هسيبه بقى ميستيريوس. يعني في معلومات كتير مغلوطة بالذات في الويكيبيديا العربي يعني. فبناء على تجربتي بدأت أشك في ويكيبيديا كله على بعض، اللي هو أي حاجة تيجي ويكيبيديا لازم أشوف المصادر بتاعتها يعني. أوكي. فعلى أي حال، يلا كيف كانت زيارتك الأخيرة الرياض؟ والله زيارة مشحونة بكثير من العاطفة. لأن دي كانت زيارتي الأولى بعد 30 سنة من عودتنا من السعودية، لأنه أنا والدتي الله يرحمها كانوا أطباء يعملون في المملكة، وأنا اتولدت هناك وعشت لحد سن 12 سنة. وبعد وفاة والدتي يعني كان خلاص أختي وصلت للمرحلة الثانوية وخلصت الثانوية العامة، المفروض تخش بقى كلية الطب. فكان يا إما ترجع مصر لوحدها وإحنا نفضل، فوالدي قرر إنه يعني لازم كلنا نكون مع بعض بغض النظر عن أي حاجة يعني. فبالتالي يعني استقال وسيبنا كل حاجة ورجعنا إلى مصر. عشنا في اسكندرية بقى، يعني فترة بقى الشباب كلها بالنسبة لي. فكان بالنسبة لي عودا يعني للموضوع إنه يعني رحلة عاطفية جدا، لأنه من حتى بلاط المطار لسه هو نفسه القديم اللي من 30 سنة. فافتكرت يعني حتى السقف، بعض الحاجات يعني طبعا في أكيد تطور حصل، وطبعا أغلب الحاجات أنا يعني أكيد الدنيا اتغيرت كتير يعني. وكان عندي فرصة ان انا اروح اشوف البيت اللي احنا سكننا فيه، فعشان بقى استعيد الذكاء هو كان مكانه فين. فانا كنت معلمه بفندق كان موجود في منطقة المربع يعني، فقعدت ادور على الفندق على الجوجل مابس وقعدت اشوف انا كان فيه ارض فاضية جنبنا، فلقيت يعني حاجة شبه كده وفعلا مجموعة عمارات، فغالبا هي دي، يلا بينا ننزل. خدت واحد صاحبي معايا فروحت لقيته فعلا مكان، فلقيته مكان زي ما هو، ولقيت الجراج اللي كنا بنلعب فيه انا واخويا وولاد المنطقه يعني. حتى لقيت نفس الجون اللي مرسوم اللي هو بالسبراي على الجراج. فكانت شعور غريب اللي هو 30 سنه كل حاجه زي ما هي. حتى كان مكتوب على عرفتش معناها؟
وش كان والله مكتوب؟ هو غالبا الناس كتبت كتير ان هو مرمى برازيلي، ان هو صعب التهديف فيه يعني، بس هم مش مرمى، هي مامل مرمى. والله سؤال ب 30 سنة مش عارف إجابته. هو الخط كان سيء. جدا الحقيقة. فبس بس كان مفترض انك يعني انك تقيم حفلة في هو للأسف أنا نزلت من الطيارة لقيت الجو ساند ستورم مش طبيعية يعني، فحتى صورت الصورة وبعت المانجرز وكده اللي قائمين على الحفلة، هي الحفلة قائمة بالمنظر ده ولا؟ فكانوا قالوا لا قائمة لسه، وبعدين يعني الأمور فضلت برضو الزوبعة دي موجودة، فقالوا طيب نأجل يوم وبعدين نأجل يومين. فللأسف يعني ما كانش في نصيب ان احنا تأجلت الحفلة. ان شاء الله خير بغير ان شاء الله ان شاء الله. طيب يعني انت الحين مواليد الرياض او الدرعية، جلست في الرياض 12 سنة، بعدين رحت الاسكندرية. متى عرفت يعني وعائلتك يعني متعلمة طب، أختك كانت بتروح طب كمان؟ مظبوط. وش اللي خلى حمزة يتجه للفن؟ متى كانت الفترة اللي أنا قلت أنا ماليش في الطب، أنا بتاع فن؟ والله هو أنا يعني أوعى على نفسي يعني أحب النغمة الحلوة. لكن أنت عارف طبعا في الوقت ده يعني بتكلم مثلا في الثمانينات وأوائل التسعينات، كان موضوع الموسيقى في السعودية يعني كان متحفظ جدا جدا يعني. حتى أنا أتذكر كان والدي بيجيب لنا مدرس موسيقى في البيت، وكنا بنتعلم احنا الثلاثة، وللأسف هو مدرس الموسيقى ده هو كرهني في الموسيقى يعني، والعكس هو اللي حصل. لدرجة ان انا كنت بهرب من الحصص، وكان اخواتي يعني كنت بحاول كمان ألغوش على اخواتي ان هم ما يتعلموش يعني. انا من كتر كراهيتي ما اعرفش هو عمل ايه يعني طريقة التدريس نفسها كانت طريقة جافة جدا يعني، فاللي هو يعني دو رين يعني ايه الحاجات دي وحاجات مش مفهومة. لكن انا كنت عندنا زي كيبورد او بيسموه يعني اورج بالدارجه يعني، وبطلع عليه اي نغمه احبها سماعي يعني. فكل ده كان محاولات ان انا افهم نفسي ان انا بحب الفن يعني. لكن في عمر 16 17 سنه وانا في اسكندريه، في لحظه ما هي دي اللي انا قلت انا عايز ابقى كده يعني. وهي لحظة غريبة جدا، أنا كنت قاعد بتفرج على التلفزيون بقلب في القنوات، وبعدين لقيت زي حفلة، حتى أنا مش متذكر مين المغني، هو واحد أجنبي أو حاجة زي كده، وبيلعب بالجيتار وبيغني، والكادر حتى يعني كأنه من المسرح من تحت كده فاهم، وبيغني ومتأثر جدا. فحسيت إنه معرفش ليه فجأة كده حاجة طقت جوايا إنه أنا عايز أعبر عن نفسي كده، أنا في حاجة جوايا عايز أقولها كده. وكان عند أختي جيتار كانت حاطاه فوق الدولاب، هي مش بتلعب يعني، حاولت تلعب بس خلاص يعني ما. فانا قمت طالع قمت منزل الجيتار وبدات اعمل زي دوزان يعني بديهي يعني، ان هو عملت زي كورد ميجر للدوزان كله، بحيث انك تعمل كده يطلع صوت كويس. اوكي. طبعا مش هو ده الدوزان المنطقي بتاع الجيتار يعني، بس على حد علمي. فبدات ان انا يعني اعزف شويه على قد الدوزان الموجود، طبعا مش هيقدر يفتح لك كل امكانيات الجيتار. ولحد ما قابلت حد وبعدين لقيته بيلعب جيتار، فاتفرجت عليه قلت ده مش يعني غير خالص اللي انا بلعب بيه يعني. يعني مختلف، لان فانا قلت لازم ادرس بقى الجيتار، لازم حد يجي يدرسني. الحين متوسطة ثانوية؟ كان في الاولى ثانوي ثانيه ثانوي. ما في شيء اسمه انترنت يعني، ما في يوتيوب تروح وقتها احنا بنتكلم كان سنه 96 97 تقريبا. فكان لسه يعني ما كانش في انترنت، ما كانش مفهوم قوي يعني. وبدات اتعلم مزيكا، وكان كل اللي في ذهني ان انا ابقى ملحن، ابقى عازف. وبدات الحن شويه افكار ليا، اصحابي بيكتبوا كلمات الحنهم على اساس انه في حد ما هوصل له يغني الاغاني دي. لما ما لقيتش حد فقلت طب انا هغني واسجلها على شرايط لحد ما يعني تسنح الفرصه يعني. فكنت بغني يعني، انا اصلا خجول بطبعي يعني، بغني. وبعدين اكتشفت انه صحابي بقوا يعني الشريط ده اللي انا كنت منزل الاغنيه بتاعتي، فبدا في المدرسه ينتشر، وبدا صحابي
يعني يحبوا ان هم يعني لما اخرج معاهم اجيب الجيتار بتاعي ويسمعوني. فبدات احس شويه من الثقه ان هو اوكي انا طب هفضل اعمل كده لحد ما يجي مغني ياخد مني الاغاني. فاستمر كده، عارف كاني بضحك على نفسي لحد ما يعني خلاص بقيت انا اللي بغني الاغاني بتاعتي يعني. طيب ودي ارجع اصلا للعائله، يعني وش اللي يخلي الموسيقى دارجه؟ يعني لا الرياض بيئه تسمح بالموسيقى وقتها، ولا احد في عائلتك موسيقي، فوش اللي خلى الوالد مثلا يهتم انه يجيب لكم ادوات، يصير عندك اختك جيتار انت عندك كيبورد؟ هو اعتقد والدي من طول عمره محب للفن جدا يعني. هو طبعا مع انه كان طبيب الله يرحمه، لكن كان محب جدا للفن. كان حتى في الجامعه، في جامعه القاهره، كان بيعمل مسرحيات وبيمثل وبيغني حتى في اللقاءات العائليه لما بنرجع في الصيفيه يعني. كان هو يعني بيجمع العيله ويقعد يغني، وكان صوته حلو يعني. ف يعني هو كان نفسه يخش فنون جميله اصلا، وبعدين العائله ضغطت عليه لانه هو يخش طب، لانه كان واخد جايب مجموع طب. بتهيألي ان هو عارف بيحقق حلمه اللي ما فيكم. في بالظبط. فكان دايما بيشجعنا على الفنون، على الرسم، على الغنى. وهو كان شخص يعني محب للحياه والفنون بالذات يعني. ف... الوالده كانت معارضه ولا؟ لا وهي يعني لان هي توفت في عمر، انا في عمر صغير كنت 10 سنوات، فما كنتش لسه يعني بدأت أدرك إن أنا بحب الفن يعني. لكن ما أعتقدش إنها كانت هتعارض يعني. أنا برضو كانت محبة للفن يعني أنا. طيب إذا أنت يعني في الثانوية بدأت تعزف، عرفت أنك تحب الموسيقى، الوالد مش ضد الفن، بالعكس يعني هو اللي يعني دعمكم فيه. ليش تدخل الجامعة في تجارة؟ ليش ما تدخل في تخصص فن؟ خصوصا صرت في القاهرة أو في مصر، فعندك فرصة يعني في معاهد وفي أماكن لتعليم الفن والموسيقى. 100%. هو كان على أكتر من محور الحقيقة. أول حاجة أنا كنت ما كنتش واثق في نفسي يعني. كنت فاكر ان هو انا ممكن اكون مصدق نفسي، عارف اللي هو الناس اللي بتبقى ماشيه بجيتار كده وعامل هو فاكر نفسه هو بيغني او صوته حلو، بس هو في الاخر مضيع نفسه. فكنت قلقان ان اكون يعني هذا الشخص يعني، مش عايز ابقى كده. فممكن اكون مصدق نفسي. فده محور تاني ان هو طيب افرض ان انا يعني فضلت ماشي في الطريق ده وما وصلتش لحاجه. فطب هل في فرصة تانية يعني؟ أنا لو حطيت كل ما يعني معرفتي في سكة معينة والسكة دي ما مشيتش، إيه يا ترى إيه الوضع؟ وأنت عارف بالذات المجال الفني ومجال الرياضي يعني قليلين اللي بيقدروا يوصلوا لنجاح يعني، يقدروا يسستين يعني حياته يعني. فبالنسبة والتناسب وارد جدا تكون أنت 9 يعني 1 من 9 من 10 اللي مش هيوصلوا، فاهم؟ فكان قراري ان انا خلاص انا هدرس حاجه تكون يعني جينيريك يعني، اللي هي اقدر اشتغل بيها. انا بحبها عموما، بزنس عموما يعني، مش حاجه صعبه، مش ومجال ما هوش اقعد فيه 6-7 سنين زي الطب مثلا، وبعديه ماستر، وبعديه مش عارف دكتوراه، قصه طويله يعني. فقلت خلاص انا هدرس التجاره، والتحقت بالتجاره بيسموها القسم الانجليزي في اسكندريه. وقلت خلاص تبقى هي دي البلان بي بتاعتي. والى ان يعني وفقني ربنا في موضوع الفن ده. والحقيقه اول سنه سقطت في الجامعه. اول سنه سقطت لانه انا ما كنتش عارف ازاي الناس بتذاكر. انا خارج من انا عايز اقول لك ان احنا في تغيرات جذريه حصلت يعني. انا طريقه التعليم في السعوديه حاجه، وطريقه التعليم في مصر حاجه تانية خالص، وطريقه الجامعه حاجه ثالثه خالص، فاهم؟ فلما دخلت الجامعه انا لقيت نفسي بذاكر من الكتب الضخمه دي، فاهم؟ ومش عارف اذاكر ايه ويعني فسقطت اول سنه. وقلت لنفسي انا لو سقطت هحول كونسرفتوار خلاص انا يعني. وحتى بابا قال لي بص انت اعمل اللي انت عايزه، اللي انت شايفه. فلما سقطت فعلا بدأت رجعت أفكر بشكل يعني عاقل. قلت لا يعني أكمل في الخطة اللي أنا ماشي فيها أفضل يعني. وقلت أفهم بقى يعني أنا سقطت ليه يعني، فاهم؟
يعني اكتشفت ان هو طريقه المذاكره بتاعتي كانت غلط يعني. بس ما كان مصادر. انك مهتم بالغنى وغيره لا والموسيقى؟ لا لا، انا كنت يعني كنت عايز انجح في ده وعايز انجح في ده، فاهم؟ فعرفت التريك، يعني بقى في تريك انك ازاي تذاكر من مصادر معينه، يعني عارف عشان تقدر. وفي الاخر الحمد لله جبت جيد يعني لما تخرجت يعني. وفي نفس الوقت انا كنت مركز جدا في، يعني انا فاكر فتره الشباب بتاعي كله كان يعني يا اما بحضر محاضره ضروريه علشان او كورس ضروري او اي حاجه عشان الجامعه، ويا اما انا في البروفا مع الفرقه بتاعتي بعمل مزيكا فما عنديش حاجه تانية يعني. حتى اصحابي تعالى نخرج في اي حته، انا مركز جدا ان انا هذه اشتغل كانت على فرقة نفسي. الحب والسلام ولا؟ كانت فرقه الحب والسلام، وبعدين قعدت معاهم سنه وبعدين انفصلت وعملت فرقه اسمها نميره. وده من أصدقائي، يعني مجموعة من أصدقائي، وكان تقريبا يوميا بنتقابل ونعمل مزيكا. وساعتها بقى طلعت أغنية احلم معايا، وكنا واحنا صغار. يعني الألبوم الأول أغلبه طلع في 2001 تقريبا يعني. وكان عمرك وقتها 21 سنة 21. 22. طيب أذكر أنك في واحدة من المقالات أو اللقاءات كنت تقول أنه في فترة الجامعة ما سمعت موسيقى، أو أنك يعني تركت الموسيقى فترة. هو جت فترة، لأنه أنت عارف في الفترة دي كان في يعني نشاط كبير في للدعوة الدينية عموما، وكان في يعني إيه اتجاه كبير للشباب إن هم يحبوا يسمعوا فكان في مصادمات كتير بيني وبين يعني ناس من التيار السلفي، يعني يعتبر بشكل رئيسي، لأن هم اللي شايفين هو الموسيقى حرام وبدليل 1 2 3. فأنا كنت بتخض لما يقول ده حديث رواه مسلم وده مش عارف يعني. مهما حصل أنا بحترم ديني وبحبه، وأنا يعني بعتبر نفسي أنا يعني مصلي فلازم اتهز، لازم احس. لو واحد بيقول لي انت اللي انت بتعمله ده هيدخلك النار حدف على طول وصب ودانك مش عارف ايه، فلازم اقف. فوصلت لمرحله انا قلت انا لا، انا لازم يعني ادرس، يعني اشوف انا ماشي فين، لانه ده اختيار، انا اختياري اللي عايز اعيش بيه طول عمري، وحاجه جوايا انا حاسس بيها ومعتقد في نفسي ان انا عايز يعني حاجه جوايا، يعني ما ينفعش ان انا اخدها يعني اللي هو ايه خلاص يعني ما افكرش فيها يعني. وقرأت شويه، وقفت شويه طبعا المزيكا، كم وقعدت كانت فترة؟ مش كتير يعني، مثلا شهر مثلا او حاجه. يعني قرأت شويه وبعدين اتضح انه هي آراء كتير طبعا، واحنا كلنا يعني زي ما التيار السلفي وقتها كان متبع لآراء، ففي تيارات تانية برضو متبعة لآراء تانية زي ابن حزم، يعني في أئمة كبار جدا كان ليهم آراء مختلفة تماما عن حرمانية الفن يعني. فأنا اقتنعت إنه في الآخر هو الفن عبارة عن زي الكوباية، ممكن تحط جواها حاجة ضارة جدا فيبقى حرام، حرام لصحتك وحرام لنفسك وحرام. ممكن يبقى في حاجة مفيدة فيبقى بالعكس حاجة يعني تؤجر عليها زي أي حاجة في الدنيا. ومن هنا كان يعني ان انا خلاص استمريت في اللي انا بعمله، مع طبعا قناعاتي ان انا عايز اقدم حاجه تكون يعني محترمه وتعيش وفيها فايده للناس، حتى وان كانت للتسليه لكن مفيده للناس برضه. بس هل هذا دور الفن ان يكون مفيد؟ وبالتالي هو دور اي حاجه في الدنيا انها تكون مفيده، يعني مش شرط تكون قياميه، او مش شرط تكون تؤدي الى هدف، او يعني فاهم قصدي اي هدف سامي او هدف يعني انا لو في حاجه وانا سايق مش مخلياني انام، يعني مسلياني في الطريق، فده هدف سامي يعني فاهم قصدي. يعني فاهم قصدي. فهو الفن ممكن يبقى للتسليه، ممكن يبقى للفرحه، في الفرح انا بحب ارقص واحب اسمع مهرجانات واحب فاهم. فهو هدفه كده سامي ونبيل، اللي انا بيفرحني في وقت الفرح، وممكن يسليني او يعزيني في وقت الحزن، فاهم قصدي. وممكن يخليني افكر في وقت التامل، فاهم قصدي. فايش نقصد بفن الملتزم؟ يعني لما نقول يعني بتوقع لما ناخذ فنانين كثر او مغنين، تلقى مثلا حمزة نميرة، تلقى سامي يوسف، تلقى حمود الخضر، يعني واضح ان هذول كذا
عندهم طبقة، وبعدين تلقى برضو آخرين مثلا مثلا رابح صقر، محمد عبده، عبد المجيد عبد الله، مثلا أم كلثوم، فيروز. واضح أن هذا خط آخر. وش الفرق بينهما؟ أنا ما أعتقدش إن في فرق كبير. هو في الآخر يعني لأنه كلمة الفن الملتزم، وعلى فكرة هي كلمة ممكن تبقى ملتبسة عند الناس، لأنه كلمة الملتزم هي ظهرت في تونس بالمعنى الملتزم بقضية معينة أو فكر إنساني معين. يعني مرسيل خليفة بيسموه فن ملتزم، فيروز في بعض الأحيان ممكن يسموه فن ملتزم، جوليا بطرس وناس كتير طبعا، سواء القضايا الاجتماعية والقضايا السياسية وأمور دي. يعني أنا ما بعتبرش نفسي فن ملتزم قد ما بعتبر نفسي حتى فن يعني شامل للأفكار الإنسانية والاجتماعية عموما، سواء عاطفية أو إنسانية أو اجتماعية. أنا بحس إن أنا أوسع من الدايرة الأضيق شوية المتعلقة بالعاطفة والعلاقة الرومانسية بين الرجل والمرأة. ده يمكن الفرق اللي نقدر نقوله، إن هو في بعض المغنيين شايف هم مركزين بس في الفن العاطفي أو اللي هو الكلام المرتبط بس بالعلاقة بالرجل والمرأة. أنا موسع ده شوية. أنا مش مرابط نفسي بس بالفن اللي هو حبيتك وسبتيني وهجرتيني لا، ممكن أتكلم في أي حاجة. كنا وإحنا صغار نحب القمر أكتر، إنسان جواك وجوايا، داري يا قلبي. يعني ممكن أتكلم عن دي القصة، واللي كان 2 حبوا زمان، تفتكروا الحب كمل ولا مع الوقت هان. يعني ده اللي أقصد، إن هو أنا شايف نفسي في منطقة أوسع من كده. كلنا نتحمس لنهاية الأسبوع عشان نروح الجمعة اللي نسمع فيها خوينا المستثمر يتكلم عن آخر أخبار السوق ويتفلسف في التقنية وريادة الأعمال والاستثمار. عشان كذا قلنا خلينا ننقل هالتجربة ونبدأ بودكاست السوق ونكون نفس خويك هذا. بأجتمع أنا معاذ خليفاوي، وأنا وليد البلاع، وأنا عبد الله سعيدان. وش بنتكلم عنه؟ نلخص لك أهم الأخبار العالمية والمحلية اللي صارت في عالم التقنية والريادة. على سيرة Airbnb، استحواذ فودكس، مثلا جولة ساري 75 مليون. كثير من الناس يتكلمون عن التقييم يفكرون فقط بالرقم المالي. سكويا مثلا، دخول كوين بيس، مافيا بايبال، فيسبوك، ونتناقش فيها وش ممكن تكون أبعادها أو تبعاتها. يعني ودي أيضا نتكلم عن الأشياء اللي ما بين السطور، خفايا ودهاليز عالم الاستثمار وعالم شركات التقنية في المنطقة على الأقل، وطبعا في الأسواق العالمية، إلى الأشياء المثيرة واللي مسبب بها حروب عقائدية عند بعض الناس زي الكريبتو. أنا ودي كمان تكون مو بس بودكاست طريق واحد مننا الثلاثة للمستمعين. عبد الله طريق واحد يعني one way. حاولت. الحلو في الموضوع أن كل واحد منا خلفية مختلفة، فلما ناخذ الخبر ونفكك ونشوفه من كل الزوايا حسيت إني شفت الموضوع بشكل مختلف ثاني تماما. لهذا السبب أنا سعيد إني أسوي بودكاست السوق معكم. انتظرونا كل أسبوع على منصات إذاعة 8 في بودكاست السوق. The Market. هل في فن راقي وفي فن هابط؟ يعني هو التسميات دي الناس بتتفق عليها. يعني في ناس بتقول في فن راقي وفي فن هابط. انا بالنسبه لي ما اقدرش اقول ان في فن راقي وفي فن هابط. في فن يعجبني وفي فن ما يعجبنيش. لكن ما اقدرش اقول فن هابط او فن راقي. يعني مش قادر اقول دي. يعني ما بس يعني بالنسبه لك في الاخير الجمهور هو اللي يحكم. ففي هذا التصنيف بالنسبه للجمهور انه يقولون في فن راقي وفن هابط. اصل هي الموضوع متشابك جدا، لانه يعني ممكن عند بعض الجمهور الفن ده راقي والفن ده هابط. جمهور تاني نفس الفن ده يقولك ده العكس، فاهم؟ ده الراقي هو الهابط، وفاهم قصدي؟ وهي المسألة بقى هي ايه، البيضة ولا الفرخة؟ يعني إن الفن الهابط هو اللي خلى الناس تبقى ثقافيا عندها مشكلة، ولا الناس هي اللي عبرت عن نفسها
بفن يعني فاهم. ممكن يعتبروا البعض يعني مبتذل او هابط او. فلذلك انا الموضوع بالنسبه لي ديبيتبل. انا مش مقتنع بفكره الفن الراقي والهابط. انا اعتقد انه في فن يعجب الناس ويأثر فيهم، وفي فن ما يعجبش بعض الناس ويأثر يعني يحس انهم مش مرتبطين بيه يعني. اوكي. على أي أساس أنت تبدأ تختار يعني الأغاني ولا الخط اللي أنت اخترته؟ يعني إذا باخذ سلسلة أغانيك أحس إن فيه نمط واحد يجمعها، بس بالنسبة لك وش هذا الجامع بين أغلب أغانيك؟ يمكن بشكل رئيسي حاجات بتعبر عني بشكل يعني حاجة بحس بيها جدا. أوقات بكون فكرة بتدور في ذهني وتفضل بتزن عليا، وبعدين أكلم بعض أصدقائي الشعراء اللي بيكتبوا أقول لهم والله أنا بفكر في كذا كذا كذا، أو ممكن حد يتأثر فيكتب. ساعات بيحصل كده، أو ساعات إن أنا يقع تحت إيدي نص و يعني يريزونيت معايا يعني فاهم. يعني أحس إن أنا يعني أنا ده فاهم. أنا بحس إن هو نفس الإحساس ده أنا حاسه وحد عبر عنه فاهم، فبرتبط بيه جدا وبحس إن أنا نفسي أغنيه. زي أغنية مثلا فاضي شوية، زي أغنية ولا صحبة أحلى. دي من الأغاني اللي هي أنا سمعتها وتأثرت بيها جدا وبعدين لحنتها. وفي أغاني لا أنا فكرة في دماغي وزي داري قلبي مثلا وبعدين لحناها وكتبنا على الفكرة يعني. اوكي. طيب هل في اصلا يعني لان هذا الموضوع انت ذكرت اكثر من مره سالفه اني انا اكتب اشياء تعني لي او ارتبط فيها. هل في اصلا مغني او فنان يسوي اشياء غير مرتبط فيها؟ طبعا ممكن. احنا على فكره من 100 سنه مثلا كان في شركات بتاخد مغنيين او فرقه وتقول لهم انتوا هتعملوا كده وهيبقى لبسكوا كده وتغنوا كده. هما ممكن ويشهروا جدا بس هما مش لاقيين نفسهم. هما في الاخر بيغنوا بلاتفورم يعني، هو ده البيزنس بتاعهم. زي اللي بيعمل حاجه مش مقتنع بيها بس بتكسب، فهو مضطر يبقى هذا البلاتفورم الفيك او الشكل اللي هو مش هو يعني. هو مضطر ان هو يعيشه علشان ده لا بينجح. فلا في طبعا اكيد يعني على مر العصور في حاجات زي كده، وناس كتيره كان بيجي لهم اكتئاب لانه عاش بشخصيتين طول عمره، شخصيه في البيت وشخصيه خارج البيت. وممكن مش شرط تبقى حاجه مفروضه عليه من الصناعه نفسها، ده ممكن يكون هو نفسه عنده الانفصام ده. يعني هو في البيت ممكن يكون شخصيه وكاره الشخصيه دي، فهو بيترجمها في شخصيه اخرى اون ستيج فاهم. حتى بيغير اسمه اون ستيج. ده على مستوى العالم بدون يعني ذكر اسماء، بس في اسماء كبيره جدا جدا كانت نفس الشخصيه دي. يقول لك انا يعني اوف ستيج ده حد تاني خالص، واون ستيج ده واحد كانه لبسه عفريت تاني يعني. فانا اعتقد انه انا نفس الشخص يعني. يمكن اكون في الاون ستيج ببقى يعني اكثر يعني. انا طبيعتي بحب الهزار وبحب يعني فاهم يعني. يمكن في الاغاني اللي نجحت كلها اغاني يعني فاهم يعني ما اعرفش اسمها ايه يعني، ما هياش هزار، ما هياش فاهم قصدي. ف بس انا بعمل اغاني برضو كانت يعني فيها زي مثلا يا هناء، او زي عن الزحمه والحاجات اللي هي ظلمت كده ليه. انا كنت احب دايما اعمل حاجات ليها علاقه بالكوميدي شويه يعني. يعني اعتقد ان هو انا نفس الشخصيه يعني. طب يعني اول ما شفتك على الواتساب لقيت انك كاتب انه انطوائي، فانت تعرف نفسك انت انطوائي جدا. ايه فانك انت تكون برضه انطوائي. اعتقد انك لما تطلع قدام الناس انت تقدم شخصيه مختلفه. ممكن يعني تجبر نفسك انك تطلع قدام الناس اذا افترضنا يعني ده عندك حق في دي. يعني ببقى يعني بعمل حاجه عكس طبيعتي، لذلك انا بعد الحفله على طول باخد عربيتي وماشي يعني. عارف اقل اللي هو خلاص دي الضروره القصوى، لازم انا عشان اعمل مزيكا لازم ابقى اون ستيج ولازم اتكلم مع الناس ولازم ابقى يعني اكستروفرت اون ستيج. خلاص يعني خليني اتمرن على ده واعمله صح، وبعدين اخلصه يعني تنقطع صلاتي وارجع تاني
الكهف بتاعي. تستهلك منك طاقة أكيد إنك تكون قدام الناس. طيب بالنسبة لما تطلع للمسرح تكون قلق قبل لا تطلع المسرح؟ شوية أكيد. يعني لأنه أنت إذا ما يعني أنا أتخيل ما ماني مكانك، بس الحين أنا جالس أتخيل إنك أنت لما تشيل المسرح يجب إنك تشيل كل المسرح، لازم حضورك يكون له كاريزما يخلي الناس كلها تشتغل معك. في الأخير إذا أنت جالس تغني والناس ما تفاعلوا معك أحس بتطلع حفلة بيض. أكيد يعني أنا ما لازم واحد يفضل يعني كونكتد مع الناس، وده بياخد مني طبعا مجهود شوية ويبقى فيه شوية قلق، بس مع الوقت يعني مع كتر الحفلات خلاص انت بتبقى عارف في تكنيكس معينة بتعرف تعملها، يعني بتقلل شوية الانكزايتي دي يعني. ف يعني حتى الآن يعني مش يعني بس يعني أحيانا بيجي لي كوابيس طبعا ان هو الحفلة انا متأخر على الحفلة وعايز، او الجمهور ساكت، او الجمهور انا مش شايفه، يعني هو جمهور موجود في الجنب وانا مش عارف اشوفه، فكوابيس من هذا الاشياء يعني. لكن عموما الانكزايتي بتاعتها يعني قادر احتويها يعني. بالنسبه للجماهير اللي تتابعك او اللي تقابلك في الشارع، كيف تتعامل معهم وانت شخص برضو ما تحب اعتقد؟ هو طبعا ما بقدرش اقول غير يعني اي حد بيطلب مني لازم صوره او يعني تنزعج؟ لا ما ينفعش حتى انزعج يعني. حتى لو انا في وسط اكل او بعمل حاجه او مع اولادي، او لو حد يعني يقرب مني ويسلم عليا وحاجه، لازم اسيب كل حاجه واتصور معاه يعني. ما اقدرش ان انا ابدي اي يعني بس الاخير انت انسان يعني لك، بس ما اقدرش يعني. في بعض الفنانين اسمع ان هم يعني بيصدوا تمام، لو لا والله مش هينفع دلوقتي، او ف يعني مستصعبها شويه يعني. حاسس ان هو يعني حاولت اعمل الكلام ده زمان، بس ان بفهم بشكل خاطئ يعني. ايش كنت تسوي؟ فاللي هو معلش انا مع الاسره، او مع يعني معلش اعذرني يعني. بس الناس ما بتفهم يعني عاده، وبعدين خلاص الناس كلها معاها موبايلات ومعاها كاميرا، فلازم يتصور عشان يحط على السوشيال ميديا بتاعه. فخلاص بقى حق يعني، هو ما ينفعش اديله اي اعذار لي يعني. انا موجود فلازم اتصور. فبقيت ان انا احاول اتحاشى ده يعني اقلل، بس لو انا موجود في مكان يعني ابقى موجود في اسرع وقت ممكن، او اخبي نفسي شويه عشان يبقى في نوع من الخصوصيه شويه. انما لو حد لاحظ يعني خلاص لازم يعني ألبي الدعوة. طيب يا سيدي، ودي أرجع يعني مسألة الفن إذا أنت بتاخذه مهنة يجب أنك أنت يعني تطلع فلوس منه. وأنت ذكرت قبل شوي إنه يعني 9 من 10 على الأرجح ما راح ينجحوا ويحققوا اللي هم يبغوه. متى عرفت إنك نجحت وإنه خلاص هذا المكان اللي أنا باخذه؟ مشوار طويل يعني، كان في صعوبات كبيرة واكتئاب كتير وإحباط طبعا، لأنه يعني أنا جت فترة بعت العربية بتاعتي علشان أعمل استوديو صغير في بدروم بتاع واحد صاحبي كان في اسكندرية. وعملنا استوديو وقتها سجلنا أحلم معايا، علشان كان كل هدفي إنها أسجلها علشان تدخل مهرجان. وقتها كان اسمه مهرجان القاهرة الدولي للأغنية، وكان له شعبتين، شعبة شرقي وشعبة غربي. فأنا بالتالي كنت أروح للغربي، لأن الأغنية احلم معايا أغنية يعني معمولة بستايل غربي. وفاكر وأنا راجع من الاستوديو وعمال أسمع اللي احنا مسجلناه ومتأثر إن هو يعني يا ترى الأغنية دي هتروح فين وهتوصل لإيه وهتخش المهرجان ولا لأ، وعمال أحلم بقى وأتخيل وأدمع يعني اللي حصل إنه المهرجان نفسه اتلغى يعني، السنة دي اتلغى للأبد، فاهم؟ والأغنية عمرها ما دخلت المهرجان. الكلام ده في 2001 مثلا أو حاجة زي كده، والأغنية نزلت في ألبوم في 2008 وبدأت تتشهر في 2011 و2012 يعني. بقى ليها يعني باث تاني خالص غير اللي أنا كنت رسمه في حياتي، ولو إنه كان باث يمكن أحسن من اللي تخيلته، بس على المدى الطويل. أو يعني ما تخيلتش إنها تبقى، كنت بتخيل إنها تبقى هيت يعني بس ما ده اللي ما حصلش يعني. النجاح حصل بشكل يعني بطيء جدا جدا. فهذا كان 2001. في 2001 بقى وقتها، فأنا كنت بصرف من جيبي طبعا، وكان المردود قليل جدا. وقتها أنت لسه في الجامعة صح؟ لسه في الجامعة بالضبط. فلذلك يعني كنت يعني أنا حتى كنت بتضايق إن أنا أطلب من والدي حاجة، فهبيع عربيتي
هتصرف انا فاهم. وبعدين انا مش عايز ابقى الشخص ده اللي هو مصدق نفسه وكمان بيدفع من جيبه فمش عايز ابقى ده فاهم. ف يعني حتى فاكر اول موسيقى تصويريه عملتها كانت لمسرحيه كده في قصر ثقافه في اسكندريه، وخدت قبضت 150 جنيه. وقتها اشتريت جزمه يعني بيها، قلت بقى دي اللي عشان همشي بيها كتير في المشوار بتاعي. وفاكر اول حفله قبضت فيها 2000 جنيه تقريبا، اديتهم كلها لبابا يعني. طبعا لان والدي طبعا كان ساعدني، جاب الكيبورد فيعني نوع من العرفان ان هو طبعا هو يعني اكيد صرف اكتر بكتير، بس انا كان هدفي كده يعني. وفاكر اول حفله كانت في ساقية الصاوي وكان في المسرح الصغير، والحفله كانت يعني سولد اوت، يعني حفله نجحت جدا جدا بس ما كسبتش فلوس. فجالي احباط اللي هو طب خلاص يعني، طب وبعدين يعني ما انا يعني بعمل حفله ناجحه وما بكسبش، طب خلاص يعني انا نايم. انا فاكر الاحساس ان انا نايم بقول انا يعني المفروض تكويت، يعني انت بتعمل ايه؟ ما يعني انت مين اللي بيصرف عليك؟ مفيش حد بيصرف عليا فاهم. وفاكر ان انا عديت على شركات انتاج كتير، مفيش ولا شركه يعني اقتنعت انها مش كانوا يقولوا لك حلو بس يعني اللي انت بتعمله ده غالبا مش هينجح يعني. يعني هم شايفين انه الناجح هو الحاجات الكوميرشال الموجوده وقتها، الحاجات العاطفيه، وان السكه اللي انت فيها دي محدش دخلها قبل كده، واخر واحد دخلها منير والموضوع خلص على كده يعني. فلكن يعني لما الشركه الوحيده اللي اقتنعت باللي انا عملته كانت شركه اويكني، وكان هم بينتجوا وقتها لسامي يوسف وكان ليهم الحقيقه الفضل ان هو اول البوم وتاني البوم وثالث البوم حتى يكون هم اللي انتاجهم يعني. وبعدين انا يعني انهيت التعاقد وبدات هذا مؤخرا الكلام ده مثلا من 4 سنوات 5 سنوات، وبدات انا انتج بقى بنفسي يعني. اخر البومين انا انتجته بنفسي يعني. اوكي طيب انا ودي ابقى في اللحظات هذه. هل جتك لحظه يعني مثلا زي هذه بس فعلا اللي قلت خلاص انا بوقف، هذا المكان مش مكاني؟ جت لحظه طبعا، كذا لحظه يعني. جت في 2002 2003 كنت وقتها عملت فرقه نميره، وبدأنا نعمل حفلات في اسكندريه، وبدأنا نطلع في التلفزيون شويه، وبعدين اتخرجنا. فالبيزست قال لي انا هبطل، انا خلاص هسافر وهشتغل. طيب ماشي. بعدين اللي بيألف الكلمات قال لي انا مسافر اشتغل محاسب مش عارف ايه. ماشي. بعدين واحد صاحبي كان قال لي انا عندي جيش هخش الجيش. فالفرقه تفككت تماما، وانا لقيت نفسي انا كمان انا يعني انا مرتبط خاطب وعايز اتجوز وعندي التزامات فتفككنا. وبعدين قلت خلاص انا يعني مرحليا خلينا اسافر اشتغل في اي حته او وفعلا سافرت بلد عربي لمده سنه وفشلت فشل ذريع. وبعدين رجعت تاني. رحت تشتغل ولا؟ كان شغل له علاقه بالماركتينج وله علاقه يعني لحد ما بالفن، بس يعني مش بشكل رئيسي يعني. وبعدين ما فشلت رجعت ثاني مصر، واشتغلت من 2004 إلى 2008 بروجكت مانجر في شركة ملهاش علاقة بالفن تماما، محدش حتى عارف فيها ان انا بشتغل كانت ايام صعبة في حياتي يعني. انا الصبح بعمل حاجة لحد الساعة 6 و7 وشغل مضني جدا متعب جدا وبالنسبة لي انا حاسس ان انا بضيع نفسي يعني، فانا مش لاقي نفسي. وبالليل بحاول اطلع مزيكا اللي هي عارف بعمل الحان واحطها الدرج، بعمل اغاني بحطها في الدرج لانه خلاص ما اعرفش هيحصل ايه. وبعدين لما في 2008 لما نزل الالبوم فبدات ان انا ادخل بقى اقرب اكتر واحده في الفن، الى ان يعني الاغاني بدات تنتشر وبدات على المدى الطويل على مدى 4-5 سنوات يعني. وش يعني لما تكون مع شركة يعني يوم وقعت مع أويكنج كان 2006 تقريبا صح؟ 2007 2008. إيه وش يعني مصدر دخل جيد ولا بس إنهم بينتجون لك الأغاني اللي أنت بتسويها؟ هل يعطيك هذا الاستقرار المادي ولا ما له علاقة؟ يعني هو كان بالنسبة لهم إن هم هينتجوا لي الأغاني.
ولو كسبت نكسب هياخدوا نسبه. ما خدتش يعني يعني كل الالبومات اللي نزلت ما كانش فيها، لان وقتها كانت السيديهات، والسيديهات كان بيحصل لها قرصنه، فكان كل الاعتماد على الحفلات. يعني كان هو دايما جزء من الديل ان هو يبقى الحفله مع السيديهات يعني، فالحفله هي المفروض تغطي يعني. وحصل بعض بقى يعني المشكلات المتعلقه بالحفلات، وانه يعني كان الجزء المفروض اللي باخده من الحفلات ما كانش كافي تمام يعني. كم نتكلم يعني الحفله كم بالعاده تدخل الفنان؟ والله وقتها يعني بالعاده كل الفنانين ياخذون مبلغ مقطوع على الحفله ولا نسبه مبيعات؟ لا اعتقد بيبقى مبلغ مقطوع يعني. طبعا كل حفله بيبقى ليها ظروفها، وكل بلد ليها ظروفها، وكل يعني اوقات الواحد بيروح حفله يعني هو تقريبا يعني بيصرف من جيبه يعني. احنا اول حفله عملتها هنا في لندن يعني خسرت انا والبروموتر اللي اشتغل معايا، دفعنا من جيبنا يعني. فتاني حفله الحمد لله يعني كسبنا يعني فاهم، ما كانتش سولد اوت بس يعني عملنا زي بريك ايفن وعرفنا نهندل الدنيا يعني. ثالث حفله الحمد لله سولد اوت المفروض نعملها يعني. فاقصد هو يعني حسب كل تختلف من مكان لمكان يعني. بس في برضو في نفس الوسط، في الوسط الفني في ناس كثير اللي تقول اصلا مفترض ان الفن ما يكون مصدر رزق لك، او اللي يؤمن اصلا انه هذا المكان ما فيه مصدر رزق. يعني هم قليل مره الفنانين اللي يقدروا يطلعوا فلوس منه. لو تاخذها اليوم على المستوى العرب كله، ففي العالم العربي كله ما في الا كم يعني المغنيين قليل جدا. بس اعتقد الموضوع اختلف دلوقتي، لانه دلوقتي يعني زمان كان زي ما قلت لك فكره انك تنتج وينزل سيديهات او شرايط كاسيت او ده كان انتاج ضخم جدا وملايين. فانت عشان الملايين دي يعني ترجع تستردها في توزيع بعد، توزيع وقصص كبيره جدا. فلازم ده مع الحفلات مع مش عارف ايه مع ايه يبقى مع بعض. فكان لازم يبقى في شركه انتاج هي اللي تصرف كتير وتلم الفلوس دي بشكل او باخر، وانت بقى تكون تحت رحمه هذه شركه الانتاج. يعني اذا كانت عقدها يعني فير ولا عقدها يعني بيسفحك يعني خلاص فاهم، هو بيستغلك فاهم قصدي. وانت طبعا بتبقى نفسك انك عايز بس يعني تدخل الفن، فانت مضطر ان انت تقول مش مشكله نتنازل دلوقتي وبعدين. وحصل كتير من الفنانين حصل معاهم من القصص دي. سمعنا الفنانه شيرين، سمعنا بهاء سلطان، سمعنا مشاكل فده طول الوقت بيحصل، وانا حصل معايا حاجه زي كده فاهم. لذلك انا اتجهت لفكره انه خلاص انتج بنفسي، مع كمان موجه الفتره الحاليه واللي انا بعتبرها ذهبيه لكل الناس اللي لسه صاعدين، انه ما عادش في سيديز، ما عادش في شرايط كاسيت، بقى الموضوع مباشره مع الاند يوزر من خلال منصات زي اليوتيوب وسبوتيفاي وانغامي يعني فبقى الموضوع اسهل بكتير. انت ممكن تطلع كواليتي كان زمان بيطلعوه في استوديوهات بملايين الدولارات، انت دلوقتي ممكن تطلعه من اللابتوب بتاعك، مش من حتى اوضه معزوله كويس، من اوضه نومك، فبتعمل هيت يعني تنقلك لمرحله تانية في الفن. بالنسبه لك انت كان ممكن عشان توصل لها من 10-15 سنه كان ممكن تحتاج سنوات طويله. فانا في المرحله دي دلوقتي مع ناس كتير فاهم. فانا قلت خلاص احنا لازم ابدا بنفسي، وانا يعني انتج بنفسي. وفي فنانين كبار جدا دلوقتي بقى هم عاملين شركه الانتاج الخاصه بيهم، بقى بينتجوا لنفسهم يعني. فاعتقد هو ده المرحله اللي جايه، واحنا محظوظين جدا، والجيل الجديد محظوظ جدا بده يعني. فرصه حلوه ان احنا نطلع الافكار من غير ما يبقى في تحكمات، ومن غير ما يبقى في عامل الفلوس او عامل الاجراءات البيروقراطيه والحاجات دي. ان الحاجه دي تطلع للناس. انت بكاميرا موبايل فعلا حرفيا ممكن تعمل حاجه تبقى فايرال وتوصل بيها مرحله غريبه يعني. ويعني بعض من اغانيك الموجوده على اليوتيوب اللي يعني اتوقع داري يمكن ما كانت فيديو كليب صح؟ ما كان مصور. لا داري كان ميوزك فيديو. فاضي شويه تعتبر ليريك فيديو. ومع ذلك يعني ما يعني فانت تحتاج انك تسجل الصوت يعني، حتى ما يحتاج تصور وتشتغل بالضبط. لا في اغاني أكثر. وفي اغاني نجحت جدا ما سجلش حاجه، هو بس كتب الكلام.
وفي اغاني صوره ثابته بس على اليوتيوب وعملت ملايين يعني فاهم الفيوز يعني. فاقصد ان هو يعني خلاص بقى متاح انك تقدر. بس هل تغير طيب اليوم مصادر الدخل بالنسبه للفنانين؟ يعني هل صار انغامي وسبوتيفاي ويوتيوب وهذه مصدر دخل جيد؟ اعتقد يعني تقدر ان انت تعمل بيسموه يعني بما ان انا طبعا درست تجاره، فحاجه اسمها البيزنس موديل بتاعك المناسب اللي تقدر ان انت تصرف منه ويقدر يجيب لك مردود وتعيش كويس. فتقدر ان انت تستمر، لانه لو ما عملتش البيزنس موديل ده مش هتعرف تستمر، يعني لازم حد يصرف عليك بقى يعني فاهم قصدي. فانا عملت البيزنس موديل بتاعي والحمد لله حتى الان شغال بالمعطيات بتاعتي. واعتقد ان هو مع الوقت كمان يعني كل ما نتجه للديجيتال اكتر كل ما يبقى فيه فرص احسن بكتير يعني. okay. لو بقول وين جمهورك عربيا، وين أغلبه؟ في مصر، في السعودية، الخليج؟ في مصر طبعا. مصر هو الرقم واحد أكيد طبعا إني مصري طبعا. السعودية، الخليج بصفة عامة، السعودية بصفة خاصة لأنه طبعا العدد طبعا. فلسطين والأردن طبعا، المغرب وتونس والجزائر طبعا. ده مرتبط ببرنامج ريميكس اللي عملت فيه أفكار موسيقية من أغاني فولكلور من المناطق دي. الحمد لله تعرفت على الناس والناس تعرفت عليا. فيعني بدأت إن أنا يعني يحصل نوع من الإكسبانشن شوية. هل في جمهور غريب؟ أنا بالنسبة لي مثلا من الأشياء الغريبة يعني ما سألت يا حمود، لكن مثل حمود خضر تلقى بعض أغانيه ترجمها للإندونيسية. صحيح. لأن في جمهور هناك يعني. فهل عندك نفس لا هو طبعا حمود حصل معاه كده. يعني ما حدش عارف ليه يعني. هو اندونيسيا فجأة اتجهوا لأغنية من أغانيه وحققت نجاح كبير. وهو طبعا فنان صديق عزيز وجميل وبحب فنه جدا. أنا بالنسبة لي يمكن الحاجة ومش غريبة مش مستغربة، أنا عملت فولكلور بورسعيدي وعملته مع فرقة يعني فلامينكو من أسبانيا. والأغنية عملت نجاح كبير في أسبانيا يعني. بس هي يعني برضو الناس من الأسبان قالوا خلاص هنسمع بقى المطرب العربي ده. هي الأغنية نفسها نجحت بس. فاهم قصدي؟ عايز أقول لك إن أنا افتكرت مرة كنا هنا في بارك مع أولادي بنلعب وكده في بارك هايد بارك أو حاجة زي كده. فأنا بلعب كورة وبعدين أنا شايف مجموعة أجانب واضح يعني. بعدين سمعت أغنية يوما تعاتبنا اللي هي الأغنية الأسباني المصري اللي أنا غنيتها يعني. أنا سامع صوتي من بعيد فاللي هو إيه فين ده فاهم. فبعدين أتاريهم هم مجموعة أسبان شباب يعني، وهم بيلعبوا مع بعض أو بيرقصوا أو حاجة زي كده وشغلوا الأغنية. فواضح إنها معروفة جدا. المفارقة ان هو ما يعرفوش ان انا اللي بغنيها وانا بلعب جنبهم كوره يعني. فاقصد ان هو يعني هي الاغنيه نفسها نجحت نجاح كبير، لكن مش مرتبطه او ما ربطتش نفسها بيا بشكل مباشر يعني. فهي ارتبطت بالاغنيه بالضبط كده. فكره انك تدخل الفولكلور وش اللي دفعك لانك تروح تجرب تعيد احياء الفولكلور؟ لاني طول عمري بحب الفولكلور جدا جدا. وفكره ان انا اعمل اغنيه واحده فولكلور جوه ألبوم ما كانتش كافيه ليا. وفكرة انت تعمل ألبوم كامل فولكلور كان يعني هيقول لك ده أفلس وخلص. وفاهم قصدي. فكان يعني لما جت فكرة ان نعمل برنامج وتحمس ليه طبعا قناة العربي مشكورين، ده أتاح لي الفرصة ان انا خلاص اجرب بقى فاهم. وبعدين انا قابل التحدي لانه انك في اغاني لما تغيرها شوية الناس عرفتها بطريقة معينة بشكل معين، فوارد جدا يبقوا يعني رافضين لأي حاجة جديدة عليه. ووارد يكون في ناس عمرها ما سمعتها تحب الأغنية فترجع للأصل تسمعها. فاهم قصدي؟ فأنا كنت موافق على التجربة وخضتها يعني بكل حماس. وادتني الفكرة إن أنا أعمل بقى أغاني من فلسطين وأغاني من المغرب وأغاني من الجزائر وأغاني من النجران في السعودية.
فعرفتني على حاجات كتير، وسعيد جدا جدا من التجربة، وأتمنى أنها تكون عجبت ناس كتير يعني. بس برضو فيها لها منتقدين كتير طبعا. كيف تشوف الانتقادات؟ هل هي منطقية؟ مسألة أنك أنت هذه مفترض أنها أشياء شعبية، مفترض ما تروح يعني أنت تعاملها كمستشرق أكثر من أنها يعني أنا متفهم وجهة النظر، يعني متفهم إن هو في ناس يقول لك أنت هتخربها، فاهم؟ وخلاص هي دي يعني. وفي الاخر هو فولكلور، يعني فولكلور، فده بابليك دومين، مش يعني هو من حق اي الشعوب انها تجرب فيه وانها تطور عليه. وعلى فكره احنا بنعمل ده من غير وعي حتى، يعني في اغاني ممكن تكون مشهوره جدا وما تقالش انها واخده تيمه شعبيه قديمه جدا. ده على مدار العصور كلها، من ايام بقى ايه يعني. ممكن هتلاقي أم كلثوم وعبد الوهاب وعبد الحليم عملوا كده، ومن غير ما نعرف إنه الأصل الأغنية كان مش عارف في جملة مش عارف فين، ومش هنعرف أصلها إيه، فاهم؟ وهكذا. أنا قصدي إن هو الموضوع بيفضل مستمر، التجديد، وإن إحنا ناخد جزء من تيمة شعبية ونطور عليها ونعمل، فده طول الوقت شغال. فشئنا أبينا ده اللي بيحصل، في الشعوب بتعمل كده. فأنا زي ما قلت لك قابل التحدي ده، ولأن أنا بعمله بحب، وأعتقد إنه إيجابياته أكتر بكتير جدا من التعليقات السلبية أو الناس اللي مش عاجباه. يعني أقل شيء إنه بقى فيه زي بريدجز أو جسور بين الناس، الثقافات العربية وبعضها، اتعرفنا على بعض. يعني لما أغني أغنية مغربية في شارع الريمبو في الأردن، بتغنيها معايا فرقة أردنية، والأردن يحبوا جدا الأغنية والمغاربة يحبوا فالجسر ده أنا فرحان بيه جدا جدا. وحتى بشوف التعليقات كتير على اليوتيوب إنه إزاي يعني ناس من الجزائر بيحيوا ناس من المغرب، وناس من المغرب بيحيوا ناس من الجزائر، وناس من فلسطين بيقولوا حي الله أهل مش عارف السعودية. ده بحسسني إن أنا عملت حاجة حلوة يعني. لذلك قبلت التحدي يعني. طيب إذا هذا التحدي يعني لاحظت أن تأخذه من هنا، أنت لك في حفلتك في دبي، متى كانت قريب صح؟ سبتمبر 2 سبتمبر. يعني غنيت شعبي يعني حمزة وين؟ إيه ده حمزة؟ الناس برضو يعني هي المشكلة، الناس أنا في كل حفلاتي بعمل كده. في كل الحفلات بتاعتي بقى أنا بحب الشعبي، الغنى الشعبي المصري يعني. بغني العدوية وبغني أحمد شيبة وغني حتى الشعبيين. أنا جت فترة من حياتي ما كنتش بسمع غير شعبي، وشعبي اللي هو يمكن الناس ما تسمعش عن أسماء، مصطفى علي أوفا، طبعا رمضان البرنس الله يرحمه، وإسماعيل البرنس، أسماء كتير، ويمكن وقتها يعني وضياء، ويعني في أسماء بتيجي في بالي يعني. طبعا بجانب أحمد عدوية والناس التقال يعني، كتكوتي الأمير وهكذا. فأنا جوايا المكون الشعبي ده، وبحب إن أنا أغنيه. بس هي الناس شافتني بشكل معين زي ما قلت لك في أغاني معينة، فاهم؟ بس أنا بحب أكون نفسي في يعني الأشكال مختلفة اللي جوايا، عايز أطلعها للناس برضو. فهي بس صدفة إنه يعني حد صور اللقطة دي ونزلت على السوشيال ميديا، وعملوا عليها شوية يعني من أفلام حاجة تضحك يعني. بس أنا بعمل كده على طول والله، يعني أنا ده الطبيعي بتاعي. طيب هل يزعلك إنه الناس واضعينك في قالب معين؟ هو غصب عن الناس، طبيعي، لازم كلنا بنحب نستف الناس في قوالبها كده، ما نحبش إنه واحد يبقى في كذا قالب يعني. مع إنه ده الطبيعي على فكرة. يعني أنا وأنت دلوقتي بنتكلم، يعني أنا ممكن نكون متحفظ شوية وأنت متحفظ شوية، لسه بنتكلم في حاجة بودكاست، فاهم؟ لو شفنا بعض أنا وأنت في فرح مثلا ممكن نقعد هايص، فاهم؟ يعني بس يعني ده لما تشوف يعني الإنسان بطبيعته بيحب إن أنا خلاص أنا شفتك، ده شكل معين، دي طريقة كلامك، ده التون بتاعك، ما ينفعش اشوفك بطريقه مختلفه. ما ينفعش اشوفك بتعيط قوي او بتضحك قوي او بتلعب كوره او بتتنطط مش عارف ايه. بس هو ينفع عادي لانه انت كل ده، فاهم قصدي؟ بس هو طبيعه الناس كده. بس هو مع الوقت طبعا يعني بيتفهموا يعني. اكثر من مره. وقبل شوي يعني يوم تكلمت انت عن الفلكلور ذكرت سالفه الافلاس، فأحس إنها هاجس في بالك، يخوفك الإفلاس الفني؟ أكيد. أنا عندي
انكزايتي، يعني طبيعتي خلقتي كده. ما عشت عندك برضو؟ لا انا مش ما عنديش يعني. ما كتير بقى فاهم الورست كيس سيناريوز بفكر فيها. وبعدين هي بطبيعه الحال الشغلانه بتاعتنا. وش تقصد بالافلاس الفني عشان افهمك؟ انك ما يعني هل المغني زي اللاعب؟ انا اوقات كتير كده بيبقى في عمر معين وبعدين طبيعي فاهم، مفيش حد مخلد فاهم قصدي، ففي سايكل معينه بعدين بتروح لحد تاني والا ما كانتش جات لك فاهم قصدي. مثل مين اللي تشوفه وتحس انه اختفى؟ هي الفكره لأن ما يحضرني، احس اغلب الناس الجيدين باقين والله. وانت ما تتطلب لياقه، انت اهم شيء لا يزال صوتك جيد. يعني او مش بص ما فهمت تخوفك. يعني اذا في كلمات حلوه، اذا صوتك حلو وناس تحبك وما جبت العيد خلاص صح. ماشي يعني لاعب كرة القدم لازم يكون لياقته، هي اللياقة هي اللي تقتله. إذا يعني مع الوقت يكبر في السن. بص هو حسب يعني في حسب الناس شايفاك ايه. يعني في مثلا مارسيل خليفة مثلا يعني أبتهالي هو دلوقتي زي هو دلوقتي من 10 سنين، زي هو دلوقتي من 20 سنة فاتت، زي هو من 30 سنة فاتت. يعني أصلا هو استدي لأنه الناس رابطة بالعمل اللي هو بيقدمه أكتر من شكله وعجزه ومش عارف إيه، فالفن بتاعه اللي هو بيقدمه. نفس القصة فيروز ربنا يديها الصحة، يعني أسد واقف على المسرح بجد، فالناس مركزة مع الصوت مع بغض النظر عن انها بتكبر في السن بغض النظر عن اي حاجه. فاقصد ان هو السايكل بتاعها بتبقى على المدى الطويل وبيديها الصحه. يعني في ناس تانية مرتبط الموضوع بالشكل، مرتبط الموضوع زي الرياضه بقى فاهم، زي الكوره فاهم، هو مجرد ما بس شعره بيقع او العجز فبيبتدي بقى ايه يعمل ايفورت عشان يعكس يستعيد او يفضل محافظ على ده قد ما يقدر، يعمل حقن ويعمل مش عارف ايه ويشد ويرخي فاهم، علشان هو عايز يكستنت يمد الموضوع شويه يعني. فدي بتبقى مشكله. فساعات في ناس بتنجح في ناس مش بتنجح. انا فعلا انا متفاهم او انا يعني عارف انه كل واحد له السايكل، بس التخوف بتاعي ان انت تيجي السايكل قبل اوانها. لان انا شفت ناس كان يستحقوا يعني المده طول اكتر من كده بس اختفوا، ومع انهم يعني فنيا انا في رايي عظماء. يعني اسماء كتير بقى يعني مثلا حنان ماضي مثلا، محمد محي طبعا بدأ دلوقتي يعود طبعا حاجه انا من عشاق محمد محي. في اسماء كتير بقى زي كده. ف يعني وفي اسماء فعلا اختفت كلية فاهم قصدي، ممكن يكون اختفت بمحض ارادتهم، بس اصلا هو دايما بيجي لي هاجس انه زي الترند كده اللي هو في ترند معين بعد كده يعني بيجي حاجة تانية فانت بتبقى الشكل القديم بتاعه فاهم قصدي. فده بخاف منه جدا، ولذلك بحاول اركز انه انا يعني بعمل حاجة نفسي ابقى نفس السكة اللي مشي فيها منير ومشي فيها فيروز ومشي فيها مرسل خليفة ومشي فيها، اللي هو حاجة مرتبطة بالعمل نفسه اللي بيقدر يعيش فترة طويلة وانت متفاعل مع الناس بغض النظر عن سنك بغض النظر عن ظروفك فاهم. أنا بحب الفن اللي بيعيش، ما بحبش الفن الموسمي مع احترامي ليه وده مهم برضه، بس نفسي أكون في الفن اللي بيعيش ده. وش اللي تتوقع خلى مثلا أغاني مثلا فيروز ولا أم كلثوم عبد الحليم مرسيل محمد عبده، يعني إذا جينا ناخذهم إنه تستمر في أغاني تستمر حتى اليوم، وفي أغاني خلاص يعني تشتهر في وقتها ويعني حتى تقوم فيها الدنيا ولا تقعد بس مدة سنة سنتين ثلاثة أربعة وتختفي خلاص. صح. هل وصلت إلى معرفة وش اللي يخلي بعض الأشياء تستمر بعضها تختفي، بعضها تكون موسمية وبعضها تكون خالدة؟ تقصد إيه اللي بيخليها، إيه اللي حاجات اللي بتخلي حاجة تستمر وحاجة لا؟ يعني شيء يخلي أغنية خالدة أو العمل الآخر ما يكون كذا. والله حاجات كتير ممكن يكون مثلا ظروف وقتها يعني ظروف مثلا اجتماعية، ظروف سياسية، ظروف ارتبطت بالأغنية فالأغنية بتعيش.
ممكن الأغنية نفسها الموضوع بتاعها، زي مثلا أغنية Happy Birthday to You بتاعت وليد توفيق. أنا بالتالي هتعيش يعني كمان 100 سنة لأنها مربوطة بأعياد الميلاد، وفاهم قصدي. فأصلا دي يعني هي ظروفها كده، فهي ومع إنها تعتبر موسمية وكل الكلام ده، وفي أغاني كتيرة نزلت قبليها وبعديها ليها علاقة بالاحتفال بأعياد الميلاد، بس هي دي أيقونية. زي ما في هنا مثلا جورج مايكل أغنية الكريسماس مشهورة جدا، يعني فاهم في كل زي ليلة العيد في رمضان بالنسبة لنا والعيد. فأقصد في حاجات أيقونية مرتبطة وخلاص بقت في الثقافة الشعبية وبقت جوه التكوين الثقافي بتاع الناس، إنها لما يحصل الإيفنت ده فلازم تشتغل فبتعيش. وفي أغاني فعلا الموضوع بتاعها أو الصنعة بتاعتها حرفيتها بتبقى حلوة لدرجة إنها بتبقى عابرة للأجيال. يعني أنا لما أسمع أغنية لسيد درويش أنبهر بالصنعة نفسها، وإنه الكواليتي الصوت يعني وصل لنا بالكاد إحنا 70 صوته، فاهم؟ بس صنعة اللحن وصنعة الكلام مبهرة حتى لواحد جاء بعد سيد درويش ب100 سنة، فاهم؟ نفس القصة محمد عبده في بعض الأغاني أيقونية جدا، الأماكن مثلا، فاهم؟ خلاص هو اللحن مع الكلام مع شكله هو بيغني مع، فاهم؟ طلع المدح فأقصد هو يعني في عوامل كتير يعني، وما اعتقدش ان احنا مسيطرين على العوامل دي، هي عوامل ربانية اكتر يعني توقيت احنا نسيطر على بس الكواليتي الصنعة نفسها اللي احنا نقدر نعملها بأحسن ما يكون يعني. بس هل صار في أزمة كتابة؟ يعني باخذ انه اغلب الاغاني يعني الكتابة يعني يختلف عن ما كان في وقت يعني عبد الحليم. تخيل عبد الحليم ما عنده يعني أحد يكتب له صوتك، يعني خلي صوته صح. عندك حق. لا في فعلا أزمة كتابة كبيرة جدا، وأنا بشوفها وأنا بدور على كلام يعني مع إن في على فكرة القدرة موجودة، يعني الناس موجودة، بس بقى في نوع من التخوف إن أنا أعمل. يعني أنا حتى أغنية فاضي شوية وأنا يعني قعدت معايا 4 سنين علشان أحاول أوصلها بالشكل اللي أنا أعتقد إنها ممكن تنجح مع الناس. يعني إحنا غيرنا في الكلام شوية، أنا وخليل عز الدين كاتب، وكان كاتبها بطريقة سردية شوية. مش يعني التقطيعات نفسها مش تقطيعة لحن، مش تقطيعة غنائية يعني، بس كانت صادقة جدا. بس ولما حاولت ألحنها بالطريقة الشكل الأصلي كان دايما بيقودني لشكل درامي ينفع لفيلم مثلا، أو ينفع يبقى أغنية جوه حدث درامي معين، إنما ما ينفعش تبقى أغنية يسمعها الناس في الكافيه في العربية. فكانت محاولاتي الدائمة إنه إزاي الكلام يحاول إن أنا بس أخليه أبسط مع عمقه وأسلس عند الناس، يكون سلس إن أنت تحفظه وتسمعه. وعين في تعبيرات تركيبات صعبة، عشنا العمر نربي حمام بس نسينا نقوم غية، فاضي شوية نشرب قهوة في حتة بعيدة، اعزمني على نكتة جديدة وخلي حساب الضحك عليا. ده مش كلام تسمعه عادي في الأغاني اللي هو حبيبتي ويابا ويا يلا يعني هلا كده، فاهم؟ لو في كلام دارج جدا والناس خلاص عارفاه، انت يمكن وانت بتسمع الأغنية بتكملها من غير ما قبل ما المغني يقولها انت عارف حالي حال خلاص، فاهم؟ فهنا الصعوبة، فاهم؟ فهي جزء من أزمة الكتابة إنه الناس خايفة إنها تكتب حاجة جديدة، وجزء من أزمة الكتابة إن الناس يعني ما عندهاش الجهد الكافي إنها تحاول تطوع الكتابة دي وتعمل له المعالجة الفنية إن هو يبقى مسموع بشكل أسهل للناس. يعني فاهم قصدي؟ يعني يخاطب الناس بالمفردات الموجودة دلوقتي، بالنوع المزيكا الموجود دلوقتي، فاهم قصدي؟ لو نزلت أغنية أكثر من 10 دقائق تتوقع أنه فعلا الناس ما راح تسمعها؟ أعتقد طبعا 10 دقايق ده 4 دقايق بقلق يعني أنا 3 دقايق ونص ده الذهبية، فاهم؟ 4 دقايق أنا ببتدي أتوتر اللي هو ده كده كتير ولا أنا بحمل هم الموضوع ده جدا يعني. فتخيل يعني 7 دقايق و10 دقايق دي أنا أعتقد محدش هيوصل لها يعني، صعب. بس الآن يعني لو تأخذ مثلا أغاني أم كلثوم ولا عبد الحليم
كلها فوق النص ساعة. ولا يزال إلى الآن يسمعونها على يوتيوب، يعني ما بقول إنه في ذاك الوقت. بس هي في عشان سياقاتها، فاهم؟ السياقات بتاعتها زي ما أنت بتتفرج على صورة قديمة. تمسك الصورة القديمة، بتفتح بتاع الصور القديمة، مش هتفرج عليها على موبايل، هتفرج على نفس الصورة القديمة، تمسك الصورة القديمة، فاهم؟ يعني عايز تحس الإحساس ده كله على بعضه، لأن هي يعني تنتمي إلى فترة مختلفة عنك. عايز تتفرج على حاجة حديثة مش هينفع تصورها على، يعني فاهم قصدي؟ هتعمل الفيك بيسموه ايه الإفكت ده على الموبايل بتاعك، فاهم قصدي؟ بس فاهم قصدي اللي هو بس ما طيب بالنسبة للأغاني كذا، خذنا الكلمات يعني بهذا الشكل أنت تختار نوع من الكلمات، بس في اللحن أو في الموسيقى يعني وين قرأت الظاهر في معازف أو فكان يقولوا إنه يعني أن الأغاني بسيطة لدرجة أنها ما لها ملامح موسيقيا. ده أي بلا ملامح. مين بيقول؟ معلش الناس والله يعني، فما أبغى أقول يعني أوكي. يعني إحدى يعني مقالة بس إني ناسي، يمكن معازف بس ما أعرف. أوكي. فبلا يعني فتلقاها بسيطة موسيقيا، من معقدة عموما ولا عموما. أوكي. تتفق؟ لا أتفق. لا في كتير من الفنون الموجودة دلوقتي معمولة بحرفية عالية جدا، فيها يعني فيها صنعة حقيقية، حتى لو كان القالب ده مش مستساغ عندك. يعني حتى أنا بشوف حاجات فيها صنعة قوية جدا في المهرجانات وفي الأغاني الشعبية، بشوف حاجات فيها صنعة قوية في الحاجات الأوركستريشن في الاثنين، وبشوف ابتذال في الاثنين، يعني فاهم بيبان. اوكي. طيب الصعب اني اقول ان كل شيء صح، يعني ان المهرجانات فيها صنعة وفيها ابداع عالي زي ما هو مثلا في الاوركسترا، احس غير منطقي. لا. يعني هذا اوكي، بس هذا لا يزال برضو بسيط، هذا معقد، هذا في يعني اذا كذا خلينا كل حاجة مايعة. لا صح؟ على فكرة كل حاجة ليها تعقيداتها والله. يعني لو جربت تعمل أغنية مهرجانات مثلا أنت هتشوف مدى التعقيد علشان يوصلوا للصوت أو الحاجة اللي بتبيع، يعني فاهم؟ عندهم يعني بس إن هناك مثلا مو لازم أي حد صوته حلو، يعني الأوتوتون العب فيه وخلاص يعني. ما هو لازم يبقى صوته مش حلو يعني عشان تنجح، فاهم قصدي؟ بعض المهرجانات طبعا في ناس تانية شطار جدا صوتها حلو بجد في المهرجان، فاهم؟ بس هم بياخدوا شكل، يعني في مهرجانات تتعامل بصوت وحش ولازم يتعامل بصوت وحش، وفي مهرجانات بتنجح عشان اللي بيغنيها بصوته حلو وبيتعامل بصوت حلو، فاهم قصدي؟ عجيب والله. بس يعني فعلا انا مع فكره انه ما فيش يعني صح وغلط على طول الخط، وكل حاجه ليها تعقيداتها. يعني انا عشان اعمل اغنيه مهرجانات ناجحه انا محتاج اقعد شهور ادرس الموضوع حقيقي والله. يعني وفي ناس فعلا بتعرف، يعني ما هياش بس لوبس كده مع بعضها وتحط، يعني ما تستسهلش الموضوع، فعلا في كيمياء معينه. نفس القصة للأغاني البوب، نفس القصة للأغاني الجاز، نفس القصة للأغاني الأوركسترا، مش عارف إيه، كل حاجة ليها الصنعة بتاعتها والدقة بتاعتها. يعني تعرف الأغنية إذا بتنجح قبل ما تنشرها ولا؟ بتاعتي مؤخرا في آخر ألبوم يعني نجحت إن أنا أعمل كده. في الألبوم اللي فات داري قلبي ما كنتش مدرك أبدا إن أغنية داري قلبي دي هتنجح نجحت خالص. يعني كنت متخيلها إنها أغنية حزينة، بعد يعني الوقت كان 3 دقات هي ناجحة جدا جدا. أبو طبعا فنان جميل وصديق عزيز، مين اللي هيسمع أغنية داري قلبي حزين يعني إلا بقى الناس بتوع شجن بقى، فاهم؟ لذلك لما طلعت في لقاء من اللقاءات وكانوا عايزين أغنية يعني بشكل حصري من الألبوم بتاع، فقلت أحرق داري قلبي على أساس إنها خلاص يعني الأغنية. فلما انتشرت انتشار يعني أنا اتفاجئت بيه، يعني فلقيت نفسي مدفوع إن أنا أسجل الأغنية الأول وألحق أصورها وتنزل قبل الألبوم فالجمهور هو اللي وجهني، أنا ما كنتش عارف. وكان ده مصدر رعب كبير ليا، إنه إذا أنت مش عارف إيه اللي بينجح عندك هتكمل إزاي؟ يعني فاهم؟ أنت لازم تبقى عارف إيه نقط القوة بتاعتك عشان تعرف تستثمرها، يعني فاهم؟ فده كان بالنسبة لي مصدر رعب، اللي هو ما هو أصل أنت كأنك بتصطاد وانت مش عارف اي حاجه تحت البحر فيه ايه.
طب اعرف اي حاجه، يعني اعرف ان يعني ايه بيسموه اعمل الفرشه اللي مش عارف ايه عشان يجي السمك، ليها تكنيكات معينه اعرفها عشان تعرف تزود البروبابيلتي انك تنجح. اوكي. في الالبوم الاخير عملت زي فوكس جروب مع مجموعه من اصدقائنا المقربين، وطبعا مراتي واولادي، واللي هم بيتسموا ان هم مش مشجعين بس، مش هو الله طول الوقت، لا هم كريتيكال جدا وليهم راي يعني فاهم. هم اللي قالوا لي ان اغنيه فاضي شويه دي اغنيه مهمه جدا جدا. وقالوا لي يبقى في بعض الاغاني لا دي هتبقى ديبيتبل، دي هتبقى كذا فاهم. فبناء على الفوكس جروب ده انا رتبت الاغاني ورتبت بطريقه معينه، وحتى طريقه النزول يعني كنا بنفكر مع بعض احسن طريقه نزول ايه، لانه كان طبعا شركات اللي ليها علاقه بالار بي تي اللي هي الديجيتال التليكوميونيكيشن عايزين اغنيه كل اسبوع. وانا مش موافق على الفكره دي. بالنسبه لي انك تعمل البوم ينزل في 3 شهور ونص، الناس بتفصل، بتحس ان هو ده البوم ولا سنجل ولا دي ايه فاهم. فخلاص يعني اول تاني تالت اغنيه خلاص انت بالنسبه لك انت ما بقاش مركز معاك. فانا عايز افضل رابط الناس انه في البوم بينزل. يعني وفي نفس الوقت مش هقدر انزل الالبوم كل مره واحده لانه مش احسن حاجه كبزنس يعني فاهم. فلازم نوصل لحاجه في النص. فكنت عايز انزل ثلاثات كل اسبوع ينزل 3 اغاني. فوصلنا لنقطه في النص ان ننزل اغنيه الاول في اسبوع وبعدين اغنيتين كل اسبوع. والحمد لله ان الالبوم كان يقدر يعمل كده، لانه في دايما اغنيه كان متوقع انها تعمل نجاح، في اغنيه تانية تقدر تشيلها، في يعني كان في مزيج بحيث انه كل اسبوع الحمد لله كان يعني في ترند، يعني الاغنيه موجوده على الترندنج يعني. بس هل مسألة الألبوم لا تزال مهمة؟ يعني اليوم خلاص تقدر تنتج متى ما تبغى، ليش ما تنزل بس سينجل أنا بعتقد لازم أن يكون في ألبوم. يعني فكرة الألبوم أحسن من فكرة السينجلز. السينجل بالنسبة لي عامل زي التجارب يعني فاهم. يعني أنت سينجل بيسمح لك أن أنت تجرب ومن غير ما تتحط في موقف ان هو لا دي او تخاف فاهم قصدي. يعني انت الالبوم ممكن تخاف، انا عايز اعمل شكل معين، عايز اعمل حاجه الناس متوقعه منك ايه، فتحاول تزود التوقع يعني تبقى فوق توقعات الناس. السنجل انت ممكن فجاه طق في دماغك تعمل فكره فيتشرينج مع حد، تعمل حاجه اغنيه لمده دقيقتين، فكره تعملها انيميشن، انطلق فاهم. يعني محدش هيحاسبك يقول لك والله ده سمعت البوم الفلاني الاخير ده البوم وحش قوي. اخر اغنيه ممكن سمعت الاغنيه السنجل دي ده فيها ده منزلها بس على السوشيال ميديا في مش عارف ايه فاهم قصدي. لا بس اللي يجي في بالي يعني ان الالبومات فكرتها انه على الزمن القديم كانت لازم تحط في الكاسيت ولا في السي دي عدد معين من الاغاني، لان ما تقدر تجلس توزع توزيعات في كل العالم العربي ولا في كل العالم اذا افترضنا برضو برا سنجل، فكلفة الانتاج فيها خطأ. بس الحين كل اللي انت تحتاجه انك تسوي الاغنيه، تخلصها، ترفعها على المنصه اللي بتحطها لك على كل المنصات الموجوده في الانترنت، خلاص. مش يعني انا مؤمن اكتر بفكره السايكلز، يعني ان انت تبقى موجود كل شهر يعني اغنيه. انا بالنسبه لي مش احسن حاجه غير ان انت ممكن تستنى سنه او سنتين وبعدين كابتشر وعيك وافكارك والحاجات اللي انت ناقشت نفسك فيها والنوع المزيكا اللي انت بتقدمها وتطرحها للناس في شكل على مدى شهر مدى شهرين مره واحده. ده زي الافلام يعني فاهم. يعني كانت مثلا ما احنا ممكن ننزل مشاهد على تيك توك، ما دلوقتي بقى تيك توك 15 30 ثانيه او دقيقه، ما نعملها مشاهد احسن. يبقى كل فنان او كل ممثل يعمل مشهد على تيك توك، وبلاها بقى سينما بلاها افلام. هو الالبوم شبه الفيلم كده، حتى لو هينزل بس على نتفليكس او ينزل على مش هينزل سينما، بس هو ستيل هو منتج مترابط فاهم، بيعبر عن فتره معينه او قصه معينه مهما كان، حتى اللي هو افكار سكاترد يعني زي كتاب يعني فاهم قصدي. فانا لا ازال مؤمن بيه صراحه يعني. وعلى فكره العالم يعني اتشيرن ادل يعني العالم كله لسه برضو مؤمن بالفكره دي، والا بيعملوا سينجلز وبيعملوا البومات برضو يعني. اليوم انت موجود في لندن،
كم صار لك في لندن؟ يا 5-6 سنوات تقريبا. 5 سنوات. بقربك برضو من الإنتاج الغربي، وش يفرق يعني أبرز الأشياء اللي تفرق ما بين الفن عربيا وغربيا؟ أعتقد يعني كان مفيش فروقات كتير، بس الفرق إن في يمكن حرية أكبر. يعني مفيش بيروقراطية، يعني أنت مجرد اعمل أغنية، نزل أغنية، مفيش بقى إيه يعني بروسيس لازم تعملها علشان تطلع الأغنية للنور. يعني أنت مجرد فعلا بتسجلها وتنزلها. وده أعتقد مؤخرا كمان بدأ الشيء لما بينا لازم ده اللي هيحصل في الدول العربية برضو، لأن هو العالم كله بقى خلاص كله كونكتد يعني. أعتقد منظمين أكتر شوية، ومتنوعين جدا. إحنا غير متنوعين. بدأنا نتنوع مؤخرا، بس كان من 10 سنين كان الموضوع كله هو في تيار واحد، ده اللي هو البوب، شكل معين، أغاني معينة بشكل معين، ألحان معينة، ملحنين معينين، مؤلفين كلمات معينين، كلمات بعينها يعني كلمة حبيبي دي لازم تتحشر في أي حاجة، فاهم؟ بس فاهم، بس مفيش حاجة تانية خالص. فطبعا دلوقتي لا، الوضع اختلف. دلوقتي بقى في مهرجانات، وفي كلام، وفي اغاني ناس، وفي تراب، وفي ناس بتقول كلام انت اصلا مش فاهم، مش عارف تفهمه من سرعه فاهم، وترندز يعني، فاهم بقى؟ يعني كل واحد فيهم بقى بيعمل له جمهور وشريحه كبيره جدا. بمجرد ما بينزل الاغنيه 2 و3 و4 مليون فيوز يعني. ده بالعكس، ده بقى التيار المنحسر دلوقتي، وبقى اللي بقى الآن هو التيار البوب القديم بقى الآن. هو يعني ده اللي بيسحبه من تحتنا البساط، اللي هو سواء بقى التراب أو المهرجانات أو الR&B أو الراب أو فبقى الموضوع فيه تنوع غصب عننا يعني، فاهم قصدي؟ بس أتمنى يكون في تنوع أكبر، لأنه هنا فعلا في تنوع رهيب، وكله قادر يعمل البيزنس موديل بتاعه بحيث إن هو يكمل. حتى اللي بيعملوا جاز، واللي هو حاجة يعني حاجة برج عاجي ونيش قوي وبتاع، هو ليهم برضو البلاتفورمز بتاعتهم وليهم نجاحاتهم. فأتمنى يكون ده موجود في بلادنا العربية، إنه في تنوع وزخم كبير جدا، إنه ده مفيد للثقافة ومفيد لكل حاجة يعني. لا هي الحياة بعد ما كان يسيطر عليها المنتج، فالشركات الإنتاج هي اللي تحدد اللي أنت تبغى وتحد من مساحة الإبداع للفنان. اليوم صار الإنترنت، يعني الإنترنت نعمة عظيمة، يعني خلى الكل يقدر ينتج، يسوي اللي يبغى، يكتشف جمهوره، والجمهور يكتشف أنواع جديدة يعني، وتمتزج الثقافات والإبداع يصير أكبر ومساحته أكبر. 100%. أنا بالعكس، أنا بشوف التنوع ده بنبسط أكتر، بحس إنه يعني أنا عايز، يعني أنا حتى لما كنا بننزل الألبوم بتاعي كان وقتها كان في ناس كتيرة بننزل ألبوماتها في الوقت ده، من البوب ومن التراب ومن الشعبي. أنا كنت بقول ده أنا أحسن فرصة ليه، يعني أنا اجتهدت وعملت أحسن حاجة. يعني انزل في الوقت اللي كل الناس بتنزل فيه، فاهم؟ وخلي الناس يعني أنا داخل على اليوتيوب عشان أسمع فلان الفلاني، وبيعدي عليا فلان التاني، فاهم؟ وهسمع ده وهسمع ده. ما هو أصل إحنا الجمهور ما هواش فئات منفصلة عن بعضها، يعني هو نفس الشخص اللي بيسمع فيروز وبيسمع ومحمد عبده، هو نفسه اللي بيسمع حمو بيكا ومش عارف مين ومين، وهو نفسه ممكن يسمع حمزة ويسمع مش عارف ايه ويسمع شيرين، هو نفسه، بس حسب المود بتاعه دلوقتي، فاهم قصدي؟ فبالعكس التنوع والزخم ده بيفيدنا كلنا. ان احنا نضيق قوي، هي دي المشكله. وبين ان السوق اكبر من كذا، اكبر من مجرد شكل واحد. بالظبط. احنا متنوعين، احنا كمجتمعات نفسها متنوعه جدا. انا ذهلت من حجم انواع الفنون الموجوده في السعوديه. يعني كان المفروض الحفله تكون فيها، التقيت بكتير من فرق، في ناس بيعملوا راب وفرق بيعملوا افرو بيت عظيم يعني، فاهم؟ وفي حاجات جاز، في حاجات اكوستيك، وفي حاجات انماط رهيبه جدا جدا. احنا بنتكلم في 3-4 سنين تقريبا مؤخرا بدا يبقى فيه حراك وكده، بس الكلام ده واضح انه بقاله سنوات طويله، بس كانت لسه ما كانش
شئنا ما بين ده موجود، فاهم؟ فانت دعه ينطلق، فاهم قصدي؟ ايه لانه كان واحد هو على مزاجه يقرر يعني لشركه الانتاج بالضبط كذا يكون هو ذوقه. يا اخي لا ما يعجبني صوتك دلوقتي على فكره شركات الانتاج هم الكبيره بيحفوا ورا الكيانات الصغيره الافراد علشان يشتروهم بمنطلق ايه؟ ان هو تعالى خد فلوس ان ادفانس يعني، فاهم يعني؟ وناخد اليوتيوب بتاعك وناخد مش عارف ايه وبتاع، خد ارقام كبيره جدا، فاهم؟ هو على انه ما عندوش حلول تانية. المشكله انه الجيل الجديد ده اغلبه ذكي، يقول لك انا ما انا اروح بنك استلف بالبنك احسن، ما انت كده انا بستلف يعني، ايه دي سلفه، ما انا هرجعها لك من اليوتيوب تاني. فايه الداعي ان انا ادخلك معايا وانا بقى تحت شركه كبيره وتفضل يعني ونرجع لنفس السايكل القديمه اللي احنا شفنا تبعاتها عامله ازاي؟ لا انا بنتج بنفسي وانا مش محتاج لك اصلا، فاهم؟ ففي كتير من الفنانين اللي هم بيشتغلوا لوحدهم بيرفضوا عروض ضخمه جدا من شركات يعني ملياريه، بيرفضوها. ده بالنسبه لي حاجه، ولعلمك دول اجرأ حتى من يمكن مني ومن اللي هو الاجيال اللي قبلي كمان بشويه، لان بتعرض عليهم وساعات بيقعدوا يقولوا طب نوافق، طب لا، لان ارقام كبيره وسهل علينا الامور وبتاع. فلا هم عندهم محددين، انا ليه ادخل معايا شركه كبيره؟ ما انا بشتغل لوحدي وانا بتكلم جمهور مباشره، انا مش محتاج كل الكلام ده. هذول الشباب ترى انت شايف انا خلاص شايف انت خلاص يعني 42 سنه. كيف فترة الغربة عليك؟ انت حياتي كلها كانت غربه، ما انت عارف ما يعني، بس طبعا غربه عن غربه تفرق يعني، غربه في بلد عربي غير غربه في بلد. بس تغير الاصدقاء هي داري قلبي يعني، جزء من الافكار اللي عندي يعني. بس مش عارف اقول اثرت فيا ازاي، بس اكيد يعني هي خلتني هو الشخص اللي انا عليه دلوقتي. ان هو يعني بخاف من ان انا ارتبط قوي بالناس والاماكن وبتاع، لانه بتركهم في الاخر، فاهم؟ وانا عارف ان هو يعني شئنا وابينا هنتركهم. فبحس انه ايه، خليك واحده واحده يعني بالراحه علشان ما تزعلش يعني، فاهم قصدي؟ بس بزعل برضو في الاخر يعني، فاهم؟ فهي سيلا في بقى. أولاد كم عندك من الأطفال؟ عندي 3 أولاد 14 سنة ما شاء الله 12 و5 سنوات. ما شاء الله. كيف التربية في بلد يختلف عنك ثقافيا؟ متعب؟ لا مش أصلا خلاص ما عادش يعني اللي انت فاكره ان هو بعيد هيجي لك كمان شويه يعني. كله على التيك توك. بالظبط كله هيبقى نفس التشالنجز كلها، فاهم؟ يعني في مصر مثلا او في الدول العربيه يعني اللغه العربيه بقت مشكله حقيقيه، ان انت الولاد يعني بيتكلموا مع بعض بالانجليزي وده اللي بيحصل هنا، فاهم؟ فاحنا بنحاول نعادل ده ان احنا نجيب مدرسين لغه عربيه ونتكلم معهم بالعربي في البيت فهي نفس القصه موجوده وهتتكلم يعني، فاهم قصدي؟ هو نفس التشالنجز يعني. يسمعوا لك في مزيكا يعني مزيكا يعني، بس هم طبعا بالغصب بشكل لا والله انا عمري ما بغصب عليهم، بس هم بيحبوا يسمعوا الاغاني بتاعتي. بس هم طبعا بما انهم جيل الفورتنايت والفيفا وكده، فالاغاني اللي بتيجي في الفورتنايت والفيفا هي دي اللي بتشكل وجدانهم. فالتراب الحاجات المشهوره اللي هي الستايل بتاع التراب يعتبر المين يعني، اللي هو الترندي جدا ده بيفهموه كويس قوي يعني. حتى الاغاني البوب اللي هو زي إد شيران والحاجات دي يعني not into it يعني. فانا بالنسبه لهم بيشوفوني من يعني كأب، وفي نفس الوقت كواحد عنده فن اتس جود، بس مش ريليتد 100%، لانه حتى الكلام اللي انا بناقشه اكبر من سنهم شويه. بس ليهم راي يعني مالك ابني الكبير له راي، يعني مثلا يقول لي الاغنيه دي هتعمل حاجه، او دي نص انا بحب الاغنيه دي قوي، وانا بحب رايه لانه فعلا ساعات كتير بيبقى صائب يعني. يلا الله يخليهم لك يا رب. يعطيك العافيه، ممتن لجيتك. انا بشكرك بتاسف للتاخير. انا لازم اعترف ان انا اتاخرت، لان انا مش من عادتي ان انا اتاخر، بس يعني هو بس
يعني تحصل يعني. معلش. ولا يهمك. تسلم. الله يبارك فيك. أنا سعيد جدا بمعرفتك، وشكرا على البودكاست الجميل، ودي أول تجربة لي بودكاست. فأتمنى أكون خفيفة على الناس، وآسف لو أنا عندي مشكلة في الجيوب الأنفية لا مالك. محمد الحسن مهندس الصوت بيضبطك. بس يعني على انك تقول انك تقدر تعرف اذا الحلقات تضبط ولا لا. الحين هذه يمكن حلقة ما ادري والله 250 ما اعرف، ولا اعرف اني الى الان ما اقدر اقول ان هذه الحلقة تعجب الناس ولا لا. والله صح والله. يعني كذا اللي فالآن يعني لما خلص الحلقة يجي أيمن ولا أي أحد من المنتجين فيسألني كيف الحلقة، يعني إجابتي المعتادة ما أدري والله ما أدري. يعني تضبط الله مش عارف. يعني أنا نفس الشخص ده، بس لما بيبقى في ناس بيقولوا لي حاجات فبقول يعني احتمال بحسب رأي الناس إنها تبقى يعني. أنا والله أغنية فاضي شوية لما نزلتها على اليوتيوب فبقول لمراتي بقول لها عملنا اللي علينا احنا نتمنى انها تعمل حاجه. كفايه والله ما تدري وش الناس تعجب لها كيمياء. لا وظروف، ساعات ظروف مع بعضها بتتشبك، ربنا بيريد انه في الوقت ده يحصل حاجه وانفلونس معين يعمل ايه فيحصل كذا. اوقات تانية كل حاجه ممتازه بس ما يحصلش الهوك ده فخلاص. لانه في يعني مثلا في حلقات تلقاني تشتغل عليها، او ممكن حتى في الاغاني تشتغل عليها تتعب عليها وتسوي كل اللي انت تتوقعه، يعني تعتقد انك جبت كل العوامل اللي تخلي حلقه جيده او منتج جيد. والعكس شوفها 15 يعني والعكس صحيح. ممكن تبقى اغنيه يعني اغنيه تكون يعني انا عملتها مجامله اللي هو مش مقتنع بيها قوي ومش عارف ايه، وبعدين ببص يعني كسرت الدنيا. ده بيقلقني. عارف انا احب ان يبقى الموضوع مدروس، بس للاسف احنا شغالين في شغلانه يعني نسبية جدا وتبع الأهواء وتبع المود العام وتبع ظروف كتير مع بعض. صح فاهم. فالله يستر. الله يستر. تسلم حبيبي والله. ربنا يبارك فيك. شكرا لك، شكرا لكم، شكرا لأيمن الحمادي وأمل السعيدي خلف الإعداد، وفي البحث والمراجعة شاذ محمد ومازن العتيبي، في تحرير هذه الحلقة عدي عيسى، والهندسة الصوتية محمد الحسن، خلف الكاميرات العزيز لوكس، وفي الإشراف على إذاعة 8 سحر سليمان. والشكر كذلك لصالح باسلامة وهنادي الهدلي في التنسيق لهذه الحلقة. هذا فنجان أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع. ننشر كل الإنتاج بحب من مدينة الرياض. الأسبوع المقبل ألقاكم.